من تشبه بقوم فهو منهم رواه أبو داود أو كما قال عليه الصلاة والسلام সকলে মোহাব্বতের সাথে দুরূদ ইব্রাহিম পড়ি আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصنت جميع خصاله صلوا عليه وآله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله